حتى حاجة ما ساهلة، خدمت مع الناس بزاف وتعلمت بزاف ديال الحوايج. كان الحلم ديالي ندير projet ديالي. الشعار ديالي هو الحياة معركة. هاد المقولة اللي كنت نقولها ديما مع راسي باش نزيد نتقاتل. الحمد لله سهل الله وخديت واحد الخطوة اللي ما كانت ساهلة، بعد تفكير طويل وخرجت طرقت بزاف ديال البيبان وتسلفت وتوكلت على الله. من اول مرة دخلت ليه كتبت في الارض باش نزيد نتقاتل، الحياة ماشي ساهلة. الحمد لله مشات الامور مزيان، ومن وراها درت بزاف ديال الاصلاحات اللي ما كانت ساهلة، كلفاتني ماديا من صباغ وجلايجي وتريسيان، وخاصك تبقى واقف صابر حيت بصح الحياة معركة. شي حوايج الا ما درتيهمش لراسك راه ما كاينش اللي يديرهم لك. الحياة ديالك مسؤولية ديالك، خاصك تكون قد المسؤولية. من بعد ما سالات الاشغال جات المرحلة ديال ال matériel اللي اخيرا وصلني من الشينوا، قاديتو ومونطيتو بلاصتو من بعد انتظار طويل. اخيرا الطريق اللي ما كان ساهل، كنت عارف غنوصل لهادشي واحد النهار. الحمد لله ما زرع الله في قلبك رغبة الوصول لأمر معين حيت عارفك غادي توصل ليه. دابا غادي تبدا طريقة واحدة أخرى، الخدمة والاستمرارية. أخيرا أنا نولي نطبع عند راسي بعد معاناة الطريق وفي انطباعات وطوبيسات العمل الحر. وهادشي اللي درت في اللوغو ديالي، تمثال الحرية مع العمل الحر. شكرا لأي واحد عاوني، عمري ننسى خيره. مرحبا بكم في عالم الإشهار وال design، العالم فن والتناسق والتصميم. اللهم اجعل ما هو قادم خيرا لي ولكم. كورينزا برانش.